وبعد مرور أيام قليلة رزقت الأستاذة بمولود جديد، وعمت الفرحة أرجاء البيت، لأن أركانه ستعرف حركة وأصواتا جديدة منبثقة من نغمات البكاء الرنان للمولود الجديد، إلا أنها ستبدأ في الارتفاع إلى حدود الإزعاج نظرا لغياب الأم التي تقدم الحنان والرعاية، بحيث استأنفت عملها مع بداية الدخول المدرسي. وكما لا يخفى عنكم معاناة السفر ومشقة الطريق، بحيث عادت إلى المدرسة والتعب يظهر على محياها نظرا لما تحدثه كثرة التنقل للمرأة التي تلد بعملية قيصرية، بالخصوص إذا كانت حديثة الولادة. وبالرغم من كل الظروف واصلت العمل بجدية، إلا أنها بعد مرور شهر من العمل كان زميلها في العمل ينقلها برفقة زملائها إلى محطة القطار، وفي يوم من الأيام تفاجأت بعدم انتظاره لها في المحطة، والساعة آنذاك 6:30 صباحا، والمنطقة مهجورة. فركبت سيارة الأجرة وعادت إلى محطة الحافلات، وامتطت الحافلة وبعدها سيارة الأجرة، ثم التريبورتور والمشي على الأقدام. وبينما هي في الطريق اتصلت بالسيد المدير لإخباره بتأخرها نظرا لما أحدثه الأستاذ لها. وعند وصولها وجدت الأستاذ بالمؤسسة، فتأسف السيد المدير لما قام به زميلها، بحيث استفسر منها السبب، فبلغته بأنه كان يزعجها بالمكالمات الهاتفية في أوقات متأخرة من الليل، مع العلم أنها متزوجة وله دراية بالأمر. وبالرغم من ذلك لم يكترث، وهذا أحدث لها مشاكل عدة مع الزوج، فاتصل به ووبخه وأبرز له معنى الأخوة والزمالة في العمل. وبينما الزوج يفكر في طريقة لتصل بها إلى المؤسسة من دونه، أخبرها بالذهاب معه في اليوم الموالي، ولكنه لم ينتظرها. ومنه بعد عودتها إلى بيت الزوجية وفي وقت متأخر من الليل نظرا لقلة وسائل النقل، طلب منها الزوج الاستقرار في تلك القرية برفقة أستاذة كانت تكتري بيتا صاحبه يقطن بديار المهجر، فكانت من الصعب تقبلها الفكرة. ولكن في اليوم الموالي اتخذت قرار الاستقرار برفقة الأستاذة بالقرية، وبالفعل استقرت معها في ذلك البيت، إلا أن الأستاذة لم تكن عند حسن ظنها، كانت تستغلها ماديا ومعنويا، بحيث كانت تقوم بأشغال البيت لوحدها، وتطبخ وتكنس وتؤدي الواجب الشهري، على أساس أنها تشاركها في مبلغ الكراء. ولكن للأسف الأستاذة ميم عين باء لم تراعي لظروفها المادية والمعنوية، فتؤدي الواجب الشهري بكامله دون علمها بالمبلغ الحقيقي، فساءت أحوالها نظرا لظروف العيش القاسية في تلك البادية، وعدم وجود رضيعها بجانبها، هذا الأخير الذي تركته برفقة أبيه. فقررت أن تسأل أولياء الأمور عن مقر يتواجد في القرية تسكن فيه ريثما تجد حلا. فأخبرتها أم تلميذة بوجود منزل أخيها الفارغ، فقطنت به، إلا أن الفراغ والوحدة زعزعت كيانها، وخصوصا عند الانتهاء من العمل وغروب الشمس، نظرا للفراغ التام الذي يغطي المنطقة في تلك الأثناء.
ولكنها حاولت فك العزلة عنها بالتقرب من أهل البادية ومشاركتهم أفراحهم وأحزانهم. والمشكل الحقيقي الذي كان مطروح لديها هو الخوف الذي كان يرافقها أينما حلت وارتحلت في أرجاء المنزل، لما كان يحيط به من حيوانات زاحفة سامة. فطوال الليل وهي جالسة في برج المراقبة أي عتبة البيت تترقب دخول حيوان زاحف، حقا حياتها كانت صعبة مليئة بالتذبذبات الحسية. فأصبح الانتقال هو شغلها الشاغل. وبعد مرور سنتين انتقلت بإذن الواحد الأحد إلى مدينتها، والفرحة دخلت بيتها من جديد، بحيث خبر الانتقال أعدته بمثابة هزة شعورية أثارت تدفقا للحب والمشاعر والإخلاص للوالدين والزوج والابن الذين لطالما انتظروا هذا اليوم بفارغ الصبر. ومنها هنا أودعكم وأتمنى للجميع حياة سعيدة مليئة بالأفراح والمسرات، إلى أن ألقاكم مرة أخرى. شكرا.